السلام عليكم وليداتي مرة اخرى، وتبارك الله عليكم، والله يحفظكم والله يطول لكم ربي العمير، وراكم عزاز بزاف والله العظيم. ودابا هاد النهار عاوتاني مبدل على النهارات، وكل نهارات كلهم ديال سيدي ربي كلهم زويونين. اي نهار عطاه لنا الله الا زوين، الحمد لله. اي حاجة من عنده الحبيب ربي، الحمد والشكر بلا عداد. ودابا هاد النهار انا جيت معاكم انا والميمه، وديك العام راني درت القديد عند بنتي في مكناس، والوالدة ما كانتش حاضره، كان عندها واحد الظروف عند الاخت ديالي، الله تعالى يشافي كل مريض. كانت الاخت ديالي عيانه وبقات معاها. ودابا انا ما يمكنش، واخا حتى دابا هاد العيد هذا راه الله اللي عالم بيا حتى انا. وهكا قلت لها الميمه، قالت لي نعم ها اللحم، قلت لها انا اللي عليا نقبط معاك قاده ولا ما قاداش، المهم مرت انا راني عيانه، الشكوى سيدي ربي، الله تعالى يشافي كل مريض. ودابا ها هي مسكينه ناضت وكابرت انا وياها، ورحنا قددناه كله، تقدد كله قددناه، ما شاركناش معاكم فاش كنا كنقدوه. المهم البركة هي هذه د الحيمه، وكل واحد خيره في دارو، اللهم تعالى يخليكم ربي على خير. حنا غير مدردشين معاكم ومنوسين معاكم، حق الله العظيم، ما نتوما راكم عزاز وغاليين. ودابا المهم القديد ديالنا هو هذا، هاد البركة اللي درنا هاد القديد كل عام كنديروه، ما يمكنش ما نديروهش، كل عام كتصوبوا هو هذا. والتويمه ها هي ديال اختكم نعيمه، ها هي كنجبرها كي الحسنة، ها كي الحسنة كنجبرها، حق الله الا كي الحسنة. ها جبدتها هي من congélateur، ها نتوما ها خوتي ها. غير المهم الحاجة اللي غادي نوصيكم من ديروا هاد التومه، غديروا شي حاجة اللي تكون مشدودة ملكه، ما تخرجش النفس، حيت الا درتو التومه في الثلاجة وكانت جبانه ما مشدوداش، ولا ما دايرينش ميكات، ولا ما مصوباش مزيان، راه كتخرج ديك الريحة ديال التومه كتلوث كلشي. وهذا القزبر اليابس راه خديته على اليد ونقاتو الوالدة بيديها وديتو طحنتو لها. وهذه المليحه، وهذا الخل، وهذه زويته بلديه وزويته رومية، وهذه الحاجة رقيه ها هي جالسة تهضر معاكم. الا ما صوبتش هي القديد راه كيجي لها العيد ماشي هو عيد. هو هاتينا لاله رقيه الشريفة الوالدة. انا ما كنقولش رقيه، انا راه غير ما عرفت كيفاش قلت لك. لا عادي. مي كنقول مي. لا عادي. السلام عليكم وليداتي، دعيوا معنا بشي صحيحه جديدة، الله يخلينا ويخليكم ربي على خير، والله تعالى يشافيكم ويعافيكم ويعطيكم ربي شي رزق باب لنا عليه بواب. سيروا وليداتي دعيوا معنا هاد البنيتات انا تبرادي، ونطلبوا الله والنبي يحن علينا ويتوب علينا. ها انتم وليداتي، بسم الله، ها انتم وليداتي، شوف هذا راه القزبر اليابس، ها انتم وليداتي، شوف ها انتم وليداتي، ها انتم وليداتي، ها ها هادي رابعه كبيرة وما غديرهاش كلها، غدير غير النص. لا غير شوية وليداتي، حيت مازال لها الدواره ومازال الشيء الاخر غتصوبو. ها انتم وليداتي، هاك المليحه ولو باش تلصق عليه الملحة. هذا مزيان كيديروه الخل، كيديروه من الدبان ما كيلصقش فيه، والزيت عاوتاني كذلك ما كيلصقش الدبان عليه باش ما كيتنشر. وفي الليل خلاص كنغطيه ما كنخليهش عريان. ها انتم وليداتي، ها مليحة، حيت التومه عندي كافيه. اييه التومه عندي مدقوقه بالملاحي، والحمد لله على كل شيء. ارى المعلقة، ارى وين المعلقة نعطيك التومه، هي قول لي شحال. ها بسم الله، هيدي ها هي. ها كي جاتك التومه؟ ها كي جاتك اللوز؟ صافي بنتي، اللوز هذه ماشي التومه. ها انتم وليداتي، شوفوا ها انتم وليداتي، ها شوف كي دايرة وليداتي. شوفوا فوقاش تصوبت هاد التومه، ها هي تجبرت كي الحسنة. ها باش انا كنقول لكم الحويجه من تكون رخيصة وموفره، الحمد لله عطاها لنا ربي وقتها. راه وقت التومه ماشي هي وقت كتكون، ماشي وقت التومه. ديك الساعات الانسان ياخذها ب 10 دراهم احسن ما ياخذها ب 400، احسن ما ياخذها ب 600. وراه التومه كتوصل حتى ل 10 دراهم حتى 160. علاش ما ياخذش بزايد؟ هاكا امي الزيت، بسم الله بسم الله. ثمن جوج معالق ياك امي. ها غير البدال، ماما هي ما عندها. ورا نعركو عليك انت ربي اللي عالم عليك. صافي بركة، راه نعرك عليك. صافي منيتي بركة. ها الانسان ياخذ بزايد من تكون الحاجة مرطبه ويصوبها ويديرها في دارو، تلقاها نهار تلقاها كي الحسنة، نهار اللي توقفي عليها. صافي امي. ها فميتي. وهي. يجعلوا من رزقك ورزق وليداتك بنتي، وشي صحيحه جديدة لا، بنتي. زول يشافيك بعدا هاد الله الخاتم. ويعافيك الله، غيحن عليك من عند بنيتي. يا ربي الحبيب الله غيحن عليك يا ايوا اللهم لك الحمد على الله كل شيء. يحسن عليك يا كتقبط هادو عندكم العظيمات، حيت اللحم راه دايرة الضلوع امي هنايا ودايره كل شيء. من تكونوا كتخلطوا وليداتي القديد حضيو راسكم. دابا انا عارفه شنو كندير، واخا العظام واخا هادي كنعرف شنو كاين. زيدنا امي شوية ديال الليدام. واخا بنتي، واخا. وملي كنخلطو كله كيدخل له كله القوام ديالو، ما كيبقى حتى حاجه. كيدخل فيه هاد الثومه وكيدخل فيه هاد القزبور وكيدخل فيه العطريه. كنغطيوه وكيبات ليلة ليله، كيبات كيشرب. والله غدا كنوض بكري، كنطلع للشميشه للطوال، كنضرب لهم مسحه الطوالات. معنا الطوالات عندي ديال inox، ما دايرهش الطوالات العاديين. كنمسح الطوال مزيان وكنشرو، ايوا كنخليه. ملي كيجي الليل كنغطيه، كنسترو اما طرف ديال الثوب كنخليه له طويل ديما، كل عام كنخليه طرف ديال الثوب، اما ميكا كنقبطها بالمقابط على الحشرات، على هادي على هادي. عاود الصباح عاوتاني كنطلع نعريوه حتى كيبس على خاطر خاطرو. وننصحكم كل ما نشرتو القديد في بليصه مضلة احسن ما تنشروه في الشمس. نشريه مع المغرب نشريه. ايوا هادشي اللي كاين. الحباب راكم عزاز وغاليين، حق الله، الله ينور طريقكم بالخير. دير ما بين الضلوع والضلوع كتزيد امي الثومه. قلت لكم امي شي حاجة ديال اللي فيها الثومه عندك الوالدة، وشي حاجة كيكون فيها البصله والثومه راه ما كتزاقلش. امي اعطيها البصله والثومه وخليها صافي. وهادشي لاله هو هذاك، ها. هذيك بنتي. القديد ديالك هو هذا. هو هذا بنتي. ها؟ الله يخليك، الله يخليك. صافي. الخير إيه. ها انتينا. الله يخليك ربي ياك. البركة هو هذا؟ ديالك هو ها؟ هذا بنتي، ها. ها لا تاكليه بالصحيحه والسلامة. ربي البركة. كتموت على القديد بالمحمصه وكتموت على القديد بسكسو وكتبغي القديد، وتا وليداتي كيبغيو هذا الشيء. وكتبغيه بالمحمصه، كتبغيه بسكسو، كتبغيه مع البطاطا مشرمل. المهم سايل ليا في البرد كتموت على هذا الشيء. يما كتقول لك ندير جوج طريفات ديال القديد، ندير بطيطه بنتي والميطيشه، وكطيبوه كي كيجي تبارك الله. شنو نقول لك، هي معطي لها هذا الشيء. وتبارك الله عليكم والله يحفظكم والله يطول لكم ربي العمير. وهذا هو القديد ديالنا وهذا هو شغيلنا، والله اكبر عليكم كاملين اخوتي. وليداتي ما قنعتلوش، انا كندلكو عاوتاني. ها انتم وليداتي، ها كنقلبو الحبيب ديالي. ها انتم وليداتي، ها انتم راني وليداتي، ها. صوابت انا زعما ها انتم راني وليداتي. دخلت لشرموله انا. ولكن عاوتاني درت انتينا يدك. ها انتم وليداتي، ها ما عنديش اليدين كيحكموني يا ها انت بنتي. امي، ها ها. ها انا بنتي، ها ها. هو راه خصو يتعرك ويتعرك ويتعرك. شو كيدخل له شرموله كله، ها شو ها. خصك تدخلي له شرموله من كل بلاصة باش كيتسمى القديد، خصك تعطيه حقه. الله يخلف عليك يا بنتي، الله يشافيك ويعافيك يا بنتي، الله يخليك مولا دارك، يخليك وليداتك، ويعطيك ربي شي رزيق من باب اللي عليها بوال. دابا قنعتي له. قنعت له، انا راضي عليك، قد ما نفسك ونزلت. هو دابا فوقاش تنشر حتى الغدا ان شاء الله. يمكن لك يا بنتي مع المغرب تنشريه. إيه، مع المغرب. هو غني، هو ماشي دابا. من دير المغرب وطلع السطح. المغرب طلعي نشريه. غير شوية عليك. ايوا لاله ها هو القديد ديالك بصحتك وراحتك، وناكلوه بالصحيحه والسلامة. ماشي غير انت اللي كتبغيه، كنا كنبغيوه وكنا كيعجبنا. وحنا هادي دابا هذا هو التقاليد ديالنا في العيد الكبير، كنديروا شوية ديال القديد، كنديروا مروسيه دابا نشاركها مع وليداتي، كنديروا المحمر المفور. راه غير شنو هو هاد العيد، راني جاني واحد الظروف واحد الله اللي عالم بيا. ودابا الحمد لله حال حسن من حال، تيفرج الله. ادعيو معايا، اللهم لك الحمد على كل شيء. هذا اللي غادي نقول لكم، والله تعالى الهلا يعطيكم شي حاجة في صحتكم. كنطلبوا الله الصحيحة على قد العمير، الهلا يقهر مسلم في صحته. كنطلب الله، هذا اللي غادي نقول لك. الله اللي مريض الله يشافيه، واللي مسكين مهموم كنطلب ربي يفرج عليه من عنده من بابو الواسعة. واللهم لك الحمد. الله يخلي لكم حتى نتوما العزاز، ويخلي لكم وليداتكم ورجالكم والوالدين حتى هما. انا ما خليتهاش. لا من قديت صوبتو لها لا من اي حاجه. كنقول لها ها هو صوبي، ها الكبير الصغير، ها الكبير الكبير، خذي من هذا خذي من هذا، الله ديري اللي يقوي الخير. بغيتي. الله يقوي الخير. ايوا هادشي اللي كاين، صحتك وراحتك. يعطيك وكل شيء الله كيتقادى، والسلامة. كيبقى الا وجه الله. هادشي اللي كاين. اللي عنده شي والدين يتهلا، واللي عنده يتهلاو في رجالكم، في والديكم، في وليداتكم. لهلا يخطي علينا الوليدات، ولا يخطي علينا الوالدين، ولا يخطي علينا اللي عنده شي اب تا هو، الله تعالى يخليه له ربي، والله تعالى يخلينا ويخليكم على خير يا ربي يا ربي، وترحم اموات المسلمين اجمعين، والله يحفظكم والله يطول لكم ربي العمير. وهذا هو القديد ديالنا وهذا هو الفيديو ديالنا، وتبارك الله عليكم اخوتي.